أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض نظر بعضهم ثم صرفوا صرف الله وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض ثم انصرفوا صرف الله ثم صرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
वबल्लगना रसूलुहुन नबियुल करीम। माशाअल्लाह सुभानअल्लाह। जनाब कारी मोहम्मद बिलाल साहिब आयत नूर की तिलावत से हमारे कुलूब व अज़हान को मुनव्वर फरमा रहे थे।